اهلين وسهلين الغزالات ديالي، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كلشي مزيان؟ نتمنى لكم تكونوا بخير على خير بصحة جيده. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد، مرحبا الف مرحبا. نتمنى ان شاء الله هاد la vidéo هذا ينال الاعجاب ديالكم ونكون خفيفة على القلب ديالكم. الغزالات ديالي، غبت عليكم يا اختي هاد الغيبة الطويله، عرفتيش علاش؟ ما في واحد العكز، انا واحد العكز كيشدني، واحد العكز راه ما نعاودش ليكم، واحد العكز كيشدني وما كنصورش، واحد الكسوله انا وما كنصورش. صافي حتى كنقول الغد، حتى كنفيق هكا وتنقول غادي نصور الغزالات ديالي، نصور لهم فيديو نلوحو في اليوتيوب، ما تيكتبش. شوفي يا اختي وجهي ملي تنكون يلا فايقه وصايمه، كيبان فيا الصيام، فم ابيض، عينيا فوق من المال. شوف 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 شوف، سمعتونا الغزالات؟ صافي، ولكن ملي كيجي واحد النهار تيجينا واحد الشجاعة وصافي، تنقول غادي نصور فيديو غادي نلوحو. ولكن اليوم قلت غنصور اختي الفيديو وغادي نلوحو الغزالات ديالي. صافي، اليوم غادي نصور فيديو وغادي نلوحو لكم. المهم فيديو انا ديالي كيكون بسيط وما كاينش شي، كيكون بسيط وكله زوين وكله زعما خفيف وكله يعني ماشي شي فيديو اللي فيه التعب ولا فيه، فهمتوني اش بغيت نقول لكم؟ حتى الوصفات اللي كندير لكم ديال الوجه تيكونوا زوينين، الوصفات ديال الشعر تيكونوا تاهما زوينين، يعني تيكونوا زوينين، تيكونوا مبسطين جدا. هادشي بغيت نفسر لكم، فهمتوني؟ المهم حتى اليوم غادي نحضر معكم الفطور ديالي. غادي ندير بطيبيطات هكا صغيورين معمرين، وغادي ندير طاجين ديال الحوت، اها، وغادي ندير كيكه. راه ديك ما يحيدهاش الطبيب هي بيتزا، ما كيحيدش الطبيب في الميده ديالي انا بيتزا وكيكه ضروري، واخا كندير شي شهيوات اخرين ضروري بيتزا وكيكه خاصها تكون معاهم في الطبلة. التليفون pas très fiable. سمعتوني الغزالات ديالي؟ ولا غير سمحوا لي على هاد الغيبه، ما نبقاش نبقى نغيب عليكم. الا غبت عليكم عرفوني يا اما مريضه يا اما شادني نعكس، يا اما مريضه يا اما شادني نعكس. صافي الغزالات، يلا معايا الكوزينة اختي نوجدوا الفطور ديالنا. نجمع شعري، اول حاجة هو نجمع شعري. نجمع شعري اختي، تكوني داخله الكوزينة مع اختي شعيكيكتك، مع شعيكيكتك. صافي ما تطيح حتى شي زغبه. صافي، ودابا كبيدات ديالي يلا معايا للكوزينه. اوكي الغزالات، كبيدات، هيا العجينة ديال البطبوط. غادي ندير البطبوط معمر. درنا هنايا الفورص وشوية ديال الخميره وشوية ديال الملحة، درت جوج معالق ديال الخميره ونص زلافه ديال القمح. هاي العجينة ديالنا كتعجن. بنات، ها هو البطيبيطات كنقطعوا فيهم، شوف كيفاش كيجيو. صافي تندلكو بهادي، هوبلا باش نقطعو بهاد الكاس. ضروري يكون عندكم هاد الكاس. ها كيفاش تيجي، كيجيو ساهلين. الدراري تيلعبوا. كبيدات، دابا كنخبز في البطبوط، شوفوا كيجيو غزالين، جاو مفشفشين زوينين. عرفتي دغيا دغيا كيطيب دغيا. عندي المقله كبيرة دغيا كتخبز ليا البطبوط. الغزالة، بغيت نقول لكم واحد القضية، بان فيما تشوفوا شي شهوة في اليوتيوب ولا ما كانش عندكم باش الله يحسن العوان على كل واحد، فهمتوا؟ الله يحسن العوان، يعني كل واحد كيف طرب داكشي اللي قسم ليه الله، فهمتوني؟ ولا شفتوا شي شهوة في اليوتيوب ما عندكمش داك النهار باش تصايبوها، ماشي مشكل، ما بقاش فيكم الحال. مرة اخرى ان شاء الله ربي غادي يوجد لكم فلوس وغادي تصايبوا داك الشهوة، فهمتوني اش بغيت نقول لكم؟ يعني بشوية بشوية الله كيرزق كل واحد، وكل واحد ربي رازق ليه داك النهار ومكتب ليه داك النهار باش غادي يفطر، فهمتوني؟ دابا انا علاش كنبارطاجي معكم هاد الشهيوات؟ غير باش بحال هكا ندير لكم فيديوهات ونبارطاجي معكم اليوميات ديالي. بحال دابا انا غادي ندير بطيبيطات معمرين وغادي ندير وريتكم الحوت الطاجين، غنديرو في الطاجين هكا. في هذا الساعة كاملين نديرو في الطاجين احسن، حتى في الفران مزيان. درتو في الفران صافي. وكيكه ضروري، انا بيتزا وهذا شي انا ولا ما نصايب والو، شي ندير غير بيتزا وكيكه وكاس العصير وكويس ديال اتاي. انا ما تنشربش اتاي لراجلي وولادي، بارك عليا وحق الله. دابا غادي ندير لهم طبيطات معمرين مع طويجين ديال الحوت، وهذا طويجين ديال الحوت وبيتزا وكيكه وكويس ديال اتاي وكويس ديال العصير، شوية ديال السلو، الله يجعل البركه. الحمد لله. ها انتم شوفوا راه خمر، شوف كيفاش خمر، كيبان فاش يا اختي. شوفوا ها انتم شي كيفاش كيبان لكم، ما فيش. انا باش كيعجبني الكبوت دغيا دغيا الزربه الزربه دغيا دغيا. يا الله، دابا 5:30، 5:30 طيب غادي نكملو نوجد الحشوه ديالو صافي. نبدا نعمر، نبدا نوجد فنيده صافي. مسكينه جوهره بقات تتفرج وتتلعب تتلعب، كنشد عرفتي اش تندير، تنخاف تمشي ديال الضو. باقا دابا وقت الشيطان، تنجيب لها الكونه من بيت النعاس وكنحطها لها في وسط الصالون ونخليها تبقى تتفرج وتلعب وسط منا، تتفرج وتلعب تتفرج وتلعب. دابا جيت نطلع لها كيبان لي الثقيل، ما كتغوت ما حتى شي حاجة، وانا نقول او مع الفيديو ديالها وقف في اليوتيوب، الفيديو ديالها وقف، كيبان لي الفيديو وقف وهي ساقله. ملي جيت نطلع لها وانا قابلت مسكينه نعسات، لقيتها نعسات مسكينه صافي، غطيتها وخليتها في بلاصتها. نكمل بعدا البطبوط نعمرو، نضرب للدار يا اختي بواحد التشفيفه باش نبقى هانيه. ورا الفطور غنشفف غير تشفيفه خفيفة، دابا غادي نسيق ورا الفطور غنشفف غير تشفيفه خفيفة. بارك عليا اختي، راه العيا حق الله. تنقول ماما ماما، تنقول لها عرفتي شنو رمضان حنا راه مسينين contrat مع الكوزينة، وحق الله يا اختي خاصنا نسينيوها مع الجامع، ما نحيدوش من الجامع كوزينه يا اختي. دابا مع الدراري ما نقدرش نبقى نمشي للجامع، ما نحيدش منه، ولكن مع الدراري ما عنديش كيفاش ندير وحق الله. تخيلوا معايا الماعن ما كتغسل ليهم تيعاودوا يولدوا عاوتاني، ما كتغسل ليهم الماعنات كيعاودوا يولدوا، زعما لا اله الا الله. ولكن ها هو رمضان تيطير وحق الله وطار. دابا فيه 15 في رمضان، 15 في رمضان، يعني غير البارح كان الاول ديال رمضان. سبحان الله، العمر اللي تيمشي ما مشى رمضان جا رمضان، العمر تيمشي وحق الله. هما بداو كيتنفخوا. صافي ملي كيتنفخوا صافي كتقلبيهم، كيعاودوا عاوتاني تقلبيهم، عاودي تقلبيهم صافي وكتحيدهم صافي. ملي كيتنفخوا كيبان لك البطبوط راه هو طاب، داك النفاخ ديالو، حيت خاصو يطيب حتى من الداخل. الا ما تنفخش لكم البطبوط، الا ما تنفخش لكم البطبوط، عارفه البطبوط راه ما طايبش من الداخل. ها هي العمارة ديال البطبوط، درت الطون وال maïs والخس والمايونيز. دابا غادي نبدا نعمر كبيدات. ها هو البطبوط المعمر، شفتوا كيفاش جا. طاجين تحمر ليا من الفوق، كان شوية ما يتحرك. بيتزا، ها هي البيتزا، ها البيتزا. العصير ديال l'avocat. المهم ها هو الفطور ديالنا، بصحة فطوركم الغزالات. الكبيدات ديالي بصحة فطوركم كاملين، الغزالات ديالي بصحة فطوركم. هنا من بعد ما كملت الفطور ديالي ونضت غسلت الماعن وصليت، الله يقبل ليا ويقبل لكم ويقبل جميع المسلمين يا ربي، وقريت شوية ديال القران. وهنا جيت كنتحدث معاكم اختي صافي، ونضت صايبت فلو، صايبت فلو. هنا راه مكملة كل شيء صافي، صايبت فلو، غسلت الماعن، كل شيء كملته، وبركت كنتحدث معاكم شوية، ولكن لقيت الفيديو ما ما مسموعش الصوت مزيان، فاضطريت انا نحيد الصوت كامل ونعاود نهضر معكم من جديد. فهمتوني الغزالات ديالي؟ المهم ما تنساونيش من التشجيعات ديالكم ومن les likes ديالكم ومن les commentaires ديالكم زوينين. OK الغزالات ديالي، خليو لي les commentaires ديالكم زوينين، كنقراهم كلهم، وتسناوني ان شاء الله في فيديو جديد ان شاء الله بحول الله. bisous لكم كاملين.